أزول إمصرين نخ عزانين نخ ديما ناين نخ عزانين زند العدا غصاد ردا وندغ زريغ إميك غ تدرت يونا زور أمقران يونا زغور أخاتار يا الفنان مقورن غمرق تمديازت تمازيغت يجاو مغناس نغد يا المناضيل لي إنان لي يد لي تبعان تينمل نروايسي قبور نيغي يموتي دغمس يات البيئة غدات تزنت يات توجان غدي يات مازيرت اللي باهريت اللي باهريت توسان سندياز تميورين تمضفورين تيقبورين اللي كانين تينغنقني مازيغن تمازيغت غلي غاسوا الميدن غاس يواناو يمديات نغد يواناو يواليو ندرانين اللي رادو ليسن أبلا واللي يشورين سون اللينس أري كل أرني تناي سون اللي تغوصا اللي ورتناي يزري أرتني تناي تا سون اللي دو السلد نغد سون زوغ نيغ أنا زوراد أخطار اللي يتابعان تينمل نقبور اللي كان محضار نقبور ينظرني خطر زند أمتن اللي سرسن تاسقرت نغد لساس ومرقى مزيغ دو زوانا مزيغ نسوس نيغ تمازيغ نسوس اللهجة نسوس تمازيغ نسوس أنا زور أخطر الحاج بلايد دون زور نتنزبايت نغد المقاومة الحسين الجنطي دون زور نتنزبايت ياضنين ليغا بوبكر الزهري شكون كلو تينمالا دي سواد الكيسنت ونازورات اللي راد بدر غاصة يسود غياو غبالو ياضنين ومارك اللي سنيغ تقات تمازيرت نسن غير اللي غيلولد غير اللي غادي موتي تيغاند تقبيلت يلبن سيرن اللي زدين ديدو محمود ديدو زيكي دي حاحان دي فيفن دي متوقع نيغ وي تزنتن يدرار ناد لاطلاس مقرنغد أدرار ندرن ليف كان أنا زوراد اللي شباهرا إشقا التسلتارا كرانت بودرارت التيغان دوماتان محمد الحسن أجاحود نغد الرئيس محمد والحسن البنسير ليلو غدوار نتمسولت غيفض تزاط ماض دكرا مراود تزا نغد 1939 يلي دارس خطنا فولتنس د الكارنينس الحالة المدنيانس يفض تزاط ماض دكرا مراود تسا 1937 الدارس لان غيوريقن ولا إني أي لي سنانتا تدوسي نتو درت نتلاليت نسيقات يفض تزاط ماض دكرا مراود تزا 1939 نيغيلو الغدوار نمسول يباس إيكا يعني بنادم كان دريوش زول كلو مدنا نيت شكو تمازير تنتقصحا شوية لانجليس ويني كان مدن لي خلانيت كان مدن لي غير الصفا كان مدن لي غير المعقول كان مدن لي باهرة التمنين
كان مدن اللي خلا يواناو التصوف الديني، يواناو التصوف الديني إلي نجيسن أرسفليدن لان تسوليكيسن كران نتميتال اللي لانين غمدن يقبورن أقساني العرض أرسفليدن يولي كيسن قرنين أرسفليدن يولي نولانين لا درت نوبغار أتي والله ربي يسر رحمة الحاج محمد بالعيد الصوفي من الاستقلال أي اللي غيموت هو 2000 وكرا سوا فضان ذكرى غيموت أشكو سوا فضان تصديس 2006 كي المهرجان يمين تانوت تمسلت كيغدي البنسيرن بالضبط ما ملال اللي غيلا ومغرانيت كيغدار مثلا حاضر كيس اقتدراوت الندوة اللي تسكرن المهرجانان اللي خسكرن تأبين ونازورات نيت نيغ مدناد التقارن واللي تنتوقرن التقارن واللي فلاس نيغران التقارن مدن اللي تفكات مجيرتنا شكون تفكات توقت الفقهاء، تفكات توقت رجال القضاء، تفكات توقت رجال السلطة، تفكات توقت نيختنا زيرتان مدنس كيختي ديال التقليد يمين تانو كيختي داخل سنة توال مدنا الفلكين نيغ إلو الغماس نتمسلت يباسي تاهل تمغارت اللي زوارني تفديدش العربي رقية غماس الرئيس المرحوم ومتان الرئيس جامعة زيكي تاهل السوريرت يمزيل الغيدا وزيكي طفا يقلين نراي الجامع أزيكي دا العربي سي محمد اللي كان فقيه غوارة نيغيل العربي طاف ثروات تنتل غدار البيضاء خدمير اللي غير لوزين الكرتون يموت غير ما يموت دارات ونازورات مقرن نيغا نازورات اللي غيلو داري باس يتاهل اللي ختموت مسنوين يتهلي باس يجا غلين فوقت غيو دوار غدو تمسولتنيت يطفديت محمد وحدود ني غير اللي غيمقر محمد يا ما يتدونس مسجدا يا ويتسرس حضرقيس سي عبد الرحمن المنقوشي افلاس يعفو ربي اللي مريض نغيك من بعد يكشمسو اسلك التعليم هاتي الا اختزنيت ني غوانا غير نستحضر المده اللي غيلو البنسير اللي غيقام حضار الخمسينات يري باسا يطالب ولا يني ولا سي تيمار يري غرا اللي غير كيما سيمراو الاحزاب 20 ولا تجادل اهل الكتاب نتا ينا الصوت خصنا توال ولا يني مدن اي دارس نانوهو لهدنس ولا تجادل اشكون تا يناقيس يناقيس اختار لي غينا سميتو تالي غينا ولا القران نفتاقيسني وريد ولا تجادل نفتاقيسني وريد ولا تجادل اهل الكتاب اخن نفوغ نكشم داقسي موري تالي كان سواساغ أغدير ربي العقل صغير موري خطاني كان سواسا إنا تختص فيفتان ني غنانا يدارسنا وديو هو هنو لحد ناس 20 يقمو هواس سو حواش يقامو هواس سو حواش أريسكار ريبا براس الطرزبا صارتني تلوحو كناري لوقت لي اختي زراي با سوريري اسميتو يا ويداخس المدرسة نتا لمست يمتوكا مشوالو غيكلي كايقات أريتون لحسنو حسن ديال الطبقة غير محضار ديال ينقوانس السن ديال المدينة الدوزانيميك أرتكان دوران أرتكان دوزيكي أرتكان دولت ماسنيتغين نيغ 56 عام 56 ولا ما باين غير 6 يفضت زطي ما سمو مراود صديس نغد تسمو مراود التام يغلي حماده من تا غاريس كالربيع تيغلي سي البنسيرن يهضر كيس يفوق دارس يفكاس يعني مراو الريال الكاغيط إنا سعودي العوديتي هاد السنغ الرباب الناس حمادو من تاكي هاكي قرب سي الناس نفاتحاتي ومحضرات هاتي قرب بيد ما يسكر نغربا بغيك اللي يسكر وكوشام غيباون إذا نختات كايا واناو نصعديت اللي تحرك نخطلبها ولا غروايس هاتي نخت منو توال ولي أدا سوريسن شكو ما اللي يسكر وكوشام غيباون
أرتن يترزا نيغ غي لي غير مي باس الحيل توجات رديت كادر ولت ماس اختبرتي مزيان غيدا وزيكي وركايات يتاهل داك غيدا وزيكي تمغات لي زوار فاطمه صالح ربي من بعد ريت تمون اللي غي كراس اللي غي كشمي عالم الاحتراف ريت تمون دكماس الرئيس حماده زيكا طلح ربي تملان ربي فلاس هاتي لا طريقة الليل اللي غلانت تصور نسن اللي غير من الروايس ني غي من شق ايتينيني كاع بعدا من تاك الشيخ تسوح بعدا من تاك يدعي صغي يدعو ياسي تدعو تياضنين غماسين زكان غدا دعو تيخشن ني البنسير إما غباهرة أي اللي غيسن إما سنس يغلي يسكر يحاحان يميقر دي الجامع عنده اسملال الزاويت تدعو ياستا الشريف ثاني اللي غيني اللان يافني سيدي محمد شنا مولاي محمد شنا يباس مولاي الحسين شنا تاملان ربي فلاس ناتي موت كلو انتانا داسي ملان الرباب اردي سيتمون مولاي محمد شنا اي شيخنا البنسير غالرباب من غين يوريدي المول بنسير اريت من الروايس غيقا موراك غيقا مولاي علي غاني قديمنا اني ميقرسو الدوم نتاك تاكرا اردي سنيتمون ارتكاني دوران تا ورايس قساق لي جارت ورايس قساق تقسميت وراسني تصبان راسني تسياق يغاس وقفان خرا مزيان يغاس تورفين والو يصبر انودا انشكا تسديتا ارت ديالنا اللي كان قدام سلام.